صباح النور البنات، كي دايره؟ لاباس عليكم بخير؟ بغيت نبارطاجي معكم هادو اللي خديت في لوكلير زوينين البنات. شوفوا جمعوا ليا، والله الا جمعوا ليا الروينه. هذه كنت خديتها في اكسيون تاع الزيتون، حتى هي زوينه براتيك. وهادوك خديتهم في لوكلير، هادو في اكسيون كيتباعوا صراحه زوينين. ان شاء الله من بعد غادي ندير لهم بلاصه في البلاكار. كنت نسالي بعدا العجينه هي الاولى ونخليها تخمر. عشقت خبيزات بالنافع البستاني. النافع البستاني البنات هذا. دقيق القمح الصلب، دقيق الابيض والخميره. هنا عندي الخميره وعندي الملح والخميره. غادي نخلط كل شيء يعني في العجان ديالي، هو اللي غادي يعجن ليا كل شيء، ومن بعد انا نكمل معكم. الفران يطيب. عندي هنا فيلي مينيون دوفو، شويه تاع الزبده وشويه تاع زيت الزيتون والابزار والملح. غادي نديرو في المقله ديالي يتحمر شويه، ومن بعد غادي نكمل معكم لا غوسيت. هنايا عندي شامبينيون سيشي اللي درتو في الماء حتى غسلته مزيان وقطعته. هنا عندي شامبينيون عادي كان خديته في القرعه في الفيغ. هنايا عندي فواغرا، وهنايا عندي البصله والثوم، وباقي غنزيد عليهم الربيع حتى هو. هذا باش ندير صوص على كريم. غادي ندير صوص على كريم فريش. المهم غتبقاو معايا، غتعجبكم لا غوسيت بنينه وزوينه. ولو فيلي مينيون غادي نديروها البنات بلا بات فويتي وغندخلو الفران. بقاو معايا، هاد لا غوسيت غادي تعجبكم. واللي اسونسيال فيها هو انها ساهله مهله، ما فيها لا عذاب لا والو. كتبقاو بنفس الطريقه. هاد الزبده اللي كتهبط والزيت كتبقاو تخويوها عليه وتقلبوه حتى يتحمر لكم من جميع الجوانب. يعني خاصو يطيب كما كنقولوا حنا نص طيبه، خاصو يطيب لينا شويه في المقله. عاده من بعد ملي كنديروه في لاباط فويتي وندخلوه للفران تيكمل طيابو.
كما البنات لو فيلي مينيون ديالي ها هو تحمر ليا. انا طفيت عليه دابا البوطه وخليته، بقيت كنسقيه بهاد لاصوص ديالو اللي هي غير الزبده والزيت البلديه والملح والبزار اللي زدت عليه ديالها. هي طابته البنات، حيت كنت كنطيب في الفران، درتهم في الفران وكنت كنطيب هذاك اللي قلت لكم. المهم الخبيزه ديالها هي تبارك الله زوينه. دابا البنات غادي ندوز لاصالاد ديالي. وجدت هنايا طوماط سوريز، كونكومبر، الخيار، شويه ديال الربيع، البربه، هذا كنقولوا له حنا الخس، الزيتون مقطع هنايا، شويه زيت الزيتون، شويه الابزار، السيترون، الملح، واللي عنده الخل يديروه. هنايا قطعت شويه الطوماط حيت ما عنديش مطيشه العاديه، قطعت الطوماط سوريز والبصله كتعجبني. وهنايا عندي لا روكيت هذه ديال اش كيقولوا ليها الجرجير، وعندي الخس باقي طرافه. نتوما شوفوا معايا غادي نديرها ان شاء الله في هذه ديال اكسيون باش تبان عاليه، باش تعطي واحد النظره زوينه للسلطه، واحد لو شارم. دابا البنات غنشف هاد الفيلي مينيون باش ما يطلقش ليا في لاباط فويتي. ونحاولوا نشفوه، واخا انا خليته تقطع مزيان. هاد لاباط فويتي ها هي هنايا، ونحتاجو صفر بيضه، صافي هادشي اللي غنحتاجو، واحد الموس. قطعتو واحد شويه هنايا، قطعتو باش يجي قد لاباط. غادي نزيد عليه الفواغرا، وغنزيد عليه الشامبينيون. هما لي شامبينيون غنزيدهم عليه من هنايا. غناخدو لاباط
هانتوما البنات بعد ما درت ليه صفر بيضه وشربته هكا باش يجي فيه ديكور زوين، وتقبتو تقيبات باش تنفس هذيك لاباط وتنفس لا فيوند بطبيعه الحال. دابا غندخلو الفران على درجه 180 درجه 30 دقيقه حتى ل 40 دقيقه اولا 45 على حسب الفران وعلى حسب هاد الفيلي مينيون واش طاب ولا ما طاب. بقاو معايا ان شاء الله باش تشوفوا النتيجه النهائيه. دابا غندوزو البنات باش ندير لي شامبينيون اللي فيهم البصله والثومه والشامبينيون هنايا باش ندير لاصوص على كريم، وداك شويه نشات ليا تاع لو فون اللي قسمت من لاباط، وهنايا الربيع. انتم البنات شوفوا الخبز كي كيجي تبارك الله رائع من الداخل زوين عامر دوك النافعات. عاد كيبان لكم النافع ولا ما كيبانش؟ نتوما البنات هادو لي زاسيت اللي خديت في لوكلير زوينين. هنا لا سالاد اللي صاوبت زدت عليها لاصوص من الفوق. هنايا عندي فيني، هنايا الخبيزات اللي صبت عمرت اتاي، ودابا غادي نحط ليهم غنصربي ليهم لاصوص ديال لي شامبينيون لاصوص كريم. نتوما البنات من بعد ما كتجي لاصوص فنه رائعه وحتى هذيك لاكروت كتجي زوينه، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعطيونا الراي ديالكم فيها كيفاش جاتكم. دابا يلاه كنصربي البنات. المهم انا هذا هو الطبق النهائي. دابا غنصاوبو كيكه فيها 3 البيضات، فيها كاس الزيت ونفس كاس الزيت هو باش عبرت السنيده، غير ما عنديش كيسون وانا نديرو في هذا 200 غرام تاع لا فارين. هنايا كاس دانون، خماره بيضاء وفاني، والتزيين غادي نحتاجو تفاحه كبيره ولا 2 تفاحات واللوز ايفيلي. بقاو معنا وغتشوفوا الكيكه كي غتجي. هذه هي كيكه صاوبناها البنات سهله، غير دغيا كاطو ديال الزربه وصافي. كنت بغيت نديرو بلا بوم ما بقيت مابقاش ندير لا بوم، درناه ب لي غيزان وهذا ايفيلي دامونط.